amis, pour le 8 septembre, vous aurez droit à un set pour les masques à visage et les masques à cheveux. Donc c'est plutôt un set pour les masques à visage. Donc voilà, qui j'ai d'équipe Halaka. Voilà, on va نحلوه. Donc هذا طقم ادوات قناع الوجه. Alors les amis, pour l'ouvrir, عندكم هنايا واحد le truc, يعني juste vous soulevez et puis c'est bon. Voilà. Donc هنا عندكم le petit bol, il est trop mignon. Vous avez un pinceau et vous avez une spatule. أنا déjà عندي واحد تقريبا c'est le même style ديال مينيسو. Donc voilà, عندي واحد en silicone يعني هكا كيعواج et تا هو فيه une spatule et فيه aussi هادو المعلقات ديالو de mesure. Donc quand j'ai vu ça ou Miniso بعيدة في الرباط et tout, quand j'ai vu ça je me suis dit ah c'est super. Donc voilà les filles, le set il est composé d'un petit bol بالغطاء ديالو, يعني الا كنتو درتو لو ماسك وبغيتو تخليوه في الثلاجه ولا quoi que ce soit, je sais pas moi, vous pouvez le couvrir. عندكم à l'intérieur هاد les petites cuillères de mesure. عندكم هنا le chiffre يعني شحال كيهز. هنا 2,5 vous voyez. هنا عندكم 5 et هنا عندكم 15. Je pense que c'est grammes, je pense que ça parle de grammage. Voilà, donc ce sont des cuillères de mesure. باش كتهزوا les poudres ديالكم ولا كتهزوا المهم la matière اللي بغيتو تميلونجيو après. هنا عندكم la spatule pour mélanger et tout. انا la spatule j'utilise même pour étaler le produit sur mon visage, كتجيني très très pratique puisque انا un pinceau et كيكونوا هاد les pinceaux رقاق هما ديال لي ماسك. يعني الا كانوا عندكم دي ماسك ديروهم في وجهكم, هذه فريمون غادي تكون une très très bonne affaire parce que هادو رقاق هما اللي كيطاليو لكم لي produits مزيان, surtout les masques peel off. Les peel off كتكونوا كتقشرون, دونك خاصكم ديروا une couche fine. Donc voilà, هادو غادي يديروا لكم une couche très très fine. Vraiment j'adore هاد le pinceau, رقيق بزاف et aussi il est dense, يعني ماشي خفيف, يعني غادي نمشيو الزغيبات ديالو دغيا مي نو قاصح, يعني واخا خفيف واخا زعما الزغيبات ديالو رطبين مي قاصح, يعني شاد راسو مزيان. فوالا دونك هذا تابليكيو به لو ماسك ديالكم. اي فوالا دونك بور لو بري ça va pas dépasser les 30 dirhams apparemment, ما عطاونيش لو بري exact مي à ce que je sais ما غاديش يكونوا كيفوتوا les trentaines de dirhams بحال هكا. Alors, la deuxième chose اللي غادي تكون في le 8 septembre et dont je suis vraiment excitée وفرحت بزاف حيت وصلت بهاد لي برودوي اللي هي le set ديال les pinceaux et c'est venu avec un nouveau packaging. إلا كتعقلوا les sets ديال les pinceaux كانوا في une trousse et كانوا 10 ديال les pinceaux. هما هادو les pinceaux القدام اللي كانوا. دونك هادو ماشي كلشي مي بون اللي باقيين عندي زعما ما قصهمش. فوالا هادو غير اللي ما قيساش باسكو ديجا كنت شاريه شي دو تروس ديال لي بانسو اي كنت وصلت بون اوتر. دونك فوالا دابا اون فا اوفرير هادي. شي اموروز دو باكاجينغ. عاطين لي زانفورماسيون تحت. Donc عندكم set de 10 pinceaux de maquillage avec holder. هذا هو le holder. C'est une très très bonne idée, vraiment j'adore trop le packaging et j'adore que c'est un holder. يعني إلا كنتو مثلا je sais pas votre travail c'est le make-up et غادي خصكم شي حاجه اللي غادي تهز لكم لي بانسو ديالكم وتمشيو تخدموا بهم, اولا مثلا ما عندكمش شي حاجه اللي غادي تشد لكم لي بانسو. دونك فوالا غادي تاخذوا هذا بالهولدر ديالو, يعني ما غاديش تحتاجوا ما تحتاجوش ان هولدر اخر, يعني ما تحتاجوش كاس ولا اون بتيت طاس اللي تحطوا فيها لي بانسو ديالكم. دونك هنا عندكم بانسو ديال باودر, لاكس فيس بانت, فيس كيرف, لاكس شير تشيك, لاكس فان, كونسيلر بافر, لاكس soft definer, Lux smoky shader, wing liner and Lux pencil. Nice, c'est cool, intéressant. On va voir où c'est les mêmes pinceaux d'hier avant ou là ce sont des nouveautés. Alors voilà, هما les pinceaux ديالنا. هذا هو الهولدر, يعني
تقدروا تخليو لي بانسو ديالكم غير بحال هكا وتحطوهم فوق لا كوافيز ديالكم ولا كوا كو سوا. سي تري جولي سي شيك اوسي. هاد لا كولور هادي elle est magnifique, j'adore هاد لا كولور. فوالا دونك هادو هما لي بانسو اللي عندكم هاد لو بانسو هذا هو اللي مسمينو لاكس سموكي. دونك انا هذا كيعجبني كنديرو بالنسبه للحجباني حيت رقيق وزوين. اوسي عندكم هاد لو بانسو هكا اللي كيكون غادي كيرف، هذا كيعجبني كندير به انا البرونزر. فوالا هاد لو بانسو هذا كندير به الكونتورينغ كيكون بلا، دونك كتقدروا ديروا به الكونتورينغ كتطلعوا الفوق. دونك كيعاون بزاف باش انكم كتستعملوه بور كونتوري فوتر فيزاج اي كتطلعوا الكونتورينغ للفوق باسكو ما كنهبطوش بالكونتورينغ لتحت. فوالا ابري دونك عندنا هذا انا كنستعملو بور لو فون دو تان، يعني باش نيطالي لو فون دو تان ديالي في وجهي. اوسي عندنا هذا كنستعمل صراحه هاد لو تيب دو بانسو سوا بور لو فاراجو سينون سي بور لي بودر كومباكت. يعني ملي كتكون شي حاجه اللي بغيت نثبتها في وجهي غادي ناخذ لا بودر كومباكت، او سينون بيسك هذا كبير يعني غادي ندير به لي بلاش يعني الفاراجو. ابري دونك عندنا هاد الفان اللي هي ديال الهايلايتر، دونك هذه كتستعملوها بور لو هايلايتر. هذا ديال لونتي سيرن، دونك باش كتثبتوا لونتي سيرن ديالكم وكتصاوبوا بواحد الطريقه اللي كتكون بروفيسيونيل. دونك فوالا كيخصكم ان بانسو اللي كيكون صغير كي بحال هكا اي كتستامبيو لونتي سيرن ديالكم بواحد الطريقه اللي خفيفه باش كيتدمج مزيان مع لو فون دو تان ديالكم. كاين هذا كتقدروا ديروا به الايلاينر ديالكم ولا كتقدروا ديروا به تحت العينين، يعني ديروا لي كولور ديال تحت العينين بحال اللي دايره هنا. كيخصكم ضروري ان بانسو اللي كيكون رقيق، دونك هذا غادي يخدم لكم مزيان لهاد القضيه. اي ابري دونك هاد لو بانسو هذا بيسكي لي بلا، دونك هذا الصراحه كندير به الانتي سيرن هنا، يعني الا كنت باغا ندير واحد الكات كريز بالنسبه لهذا الماء دايره فيه الخيار والشيا والماء بارد. فوالا هادشي اللي دايره فيه واحد المذاق ديال الخيار زوين والشيا عندها بزاف المنافع لو كور. فوالا دونك كيف قلت لكم بالنسبه لهاد لو بانسو هذا الي بلا انا كنستعملو باش كندير داك الكات كريس اولا كندير لي كولور اللي كيكونوا بايتي. دونك كندير سبراي فيكساتور وكنثبت لي كولور بايتي بهاد لي بانسو اللي كيكونوا بلاكي بحال هكا ودايرين. ك ان سانكيام بانسو اللي غادي يكون صغيور ما عرفتش واش كيبان لكم مزيان. دونك فوالا هكا كيجي. صراحه هذا تا هو ميتي يوزاج، يعني تقدروا تستعملوه فوق عينيكم، تقدروا تستعملوه بور استامبي هنا بور استامبي هنا بور استامبي هنا. المهم vous avez 5 petits pinceaux et 5 grands pinceaux. فوالا دونك عندكم بزاف الاستعمالات، عندكم 10 ديال لي بانسو بثمن اللي غادي يكون ما غاديش يكون كيفوت 90 درهم. هادي جون سوي سور، يعني ما عارفاش لو بري اكزاكت. نهار اللي غادي يكون لو بري اكزاكت ديال هاد لي بانسو هادو غادي نحطهم لكم في انستغرام. الا ما كنتوش ابوني في انستغرام ديالي غادي نخليه لكم اون بار دانفو، اي اوسي غادي نخلي لكم لو بري اكزاكت ملي نكون عارفه لو بري اكزاكت غادي نخليه لكم اوسي en barre d'infos. Vraiment je suis amoureuse de ce set avec le holder dialo, c'est très joli, très chic aussi à mettre sur votre coiffeuse. Vraiment ça donne واحد la touche li زوينه. اي كيف قلت لكم الا كنتو كتخدموا بلي جونغ كتخدموا بلي ميك اب ارتيست ولا غادي تمشيو ديروا مكياج لشي حد ولا غادي تسافروا وغادي خصكم فو بانسو دو مكياج اي ما عندكمش اون تروس لا ما عرفتوش فين تحطوهم، هذه احسن حاجه. انصحكم انكم تساينوهم حتى ل 8 سبتمبر باسكو فريمون سي ان تري بون ديل. فريمون لي بانسو ديالهم زوينين بزاف. انا لي بانسو ديالهم هما باش كنخدم ها هما. C'est juste pour vous montrer انا لي بانسو ديالهم هما باش كنخدم فريمون. دونك كيف قلت لكم هذا بور لو فون دو تان وهذا حيت كيعجبوني بزاف، ماشي حيت صيفطوا ليا. انا دوبي توجور غير كنسمع بيوتي هذيك تحطوا شي حاجه في بيم كنت كنمشي كنجري كنشريها. اي جو سوي فريمون تري اوروز
I'm so blessed انهم كيصيفطوا لي لي برودوي وكنبارطاجيهم معكم باسكو سي لو بوت ديال ما شين انني نبارطاجي معكم تو سكي ا دي بري ريزونابل اي اوسي ما مخلصاش. يعني البنات اللي غادي يجيو يسبوني في لي كومونتير ولا يقول لك كديري الاشهار وانت مخلصه وانت هذا وانت هذا، جو نسوي با بايي. وي جي ريسو لي برودوي من عندهم، جو سوي تري تري ريكونيسونت. Merci beaucoup Beauty Addict حيت صيفطوا لي هاد لي برودوي. Mais les amis, il faut savoir que je ne suis pas payée. Et même si j'étais payée, l'avis d'Yali, review d'Yali, elle est 100% transparente. J'attends toujours leurs nouveautés parce que vraiment quand les produits ديالهم c'est des prix اللي هما رخاص بزاف، يعني اي واحد يقدر يشريهم. Aussi la qualité ديالهم زوينه، يعني pour des petits prix vous avez des qualités اللي هما زوينين. Vous avez des packaging aussi اللي هما زوينين et qui s'améliorent avec le temps. يعني الباكاجينغ ديال العام اللي فات ماشي هما الباكاجينغ ديال هذا العام. C'était juste pour vous dire à quel point je suis amoureuse des produits de Beauty Addict et كنثق فيهم. وإلا شي حاجه عجبتني وإلا شي حاجه ما عجبتنيش. et vraiment le but ديال هاد لاشين هي انني نبارطاجي معكم شي حاجه اللي تكون زوينه، شي حاجه اللي تكون à la portée de tout le monde، شي حاجه اللي تكون بودجي ديالها ريزونابل ورخيص اي اوسي بشفافيه ترانسبارنسي. يعني ما غادي نكذب عليكم ما حتى شي حاجه حيت عندي نيشان اي فوالا. دونك فوالا لي زامي، وصلنا للاخر ديال الفيديو. جيسبر ان الفيديو تكون عجبتكم، جيسبر انني كنت خفيفه شويه على القلب وما نكونش طولت عليكم. جو vous dis à la prochaine vidéo ان شاء الله، et سلام.